يواجه متسلقو جبال الإيفرست الكثير من التحديات القاسية التي قد تأخذهم إلى أشفار الموت، فبيئة هذه الجبال معقدة وقاسية تجعل من تسلقها أمراً صعباً. لذلك يلجأ العديد من المتسلقين إلى استخدام الحيل الذكية التي تمكنهم من البقاء والاستمرار في ظل الظروف الصعبة. يتمثل أول تحد في نقص الأكسجين الحاد، وخصوصاً في منطقة الموت التي تبدأ من ارتفاع 8000 متر، فتنخفض فيها نسبة الأكسجين إلى الثلث. ولمواجهة هذا التحدي يستخدمون بعض الحيل، فيعتمدون على استراتيجية التأقلم التدريجي، فهم لا يصعدون إلى الجبل مباشرة، بل يقضون وقتاً في التنقل صعوداً ونزولاً ما بين المخيمات، وذلك لتعويد الرئتين وإنتاج المزيد من خلايا الدم الحمراء لنقل الأكسجين. كما يحملون معهم أسطوانات الأكسجين الاصطناعية المعبأة ويعتمدون عليها بشكل أساسي في التنفس. ومن التحديات التي تواجههم الهلوسة والهذيان نتيجة نقص الأكسجين. لذلك يضع المتسلقون قواعد صارمة للوقت، ويتم تحديده ساعات معينة للعودة، فإن لم يصل المتسلق إلى المكان المحدد في الوقت المطلوب استوجب عليه النزول والعودة قبل حلول الظلام وانخفاض الأكسجين، بالإضافة إلى أنهم يحملون حقناً طبية طارئة كحقن الديسكاميثازون التي تقلل من ورم الدماغ بشكل مؤقت، فيعطي المتسلق فرصة لاستعادة الوعي للعودة. ولعل أبرز التحديات التي تواجههم الانهيارات الثلجية والشقوق الجليدية، لذلك يلجأ المتسلقون إلى التحرك قبل شروق الشمس. فعند الفجر يكون الجليد متماسكاً ومتجمداً بفعل برودة الليل، كما يعتمدون على خبرة سكان الهيمالايا المحليين الذين يثبتون الحبال وسلالم الألومنيوم فوق الشقوق الخطيرة قبل بدء موسم التخييم. والبرودة القارسة وعضات الصقيع تمثل تحدياً كبيراً للاستمرار لدى المتسلقين، إذ تصل درجات الحرارة إلى أقل من 60 درجة مئوية تحت الصفر في الأماكن شاهقة الارتفاع. فهم يرتدون ملابس مقاومة للماء والرياح من الخارج، ومن الداخل بدلات محشوة بريش الإوز عالي الجودة، كما يضعون زجاجات الماء الساخن داخل البدلة بالقرب من الجسد ليلاً، وذلك لتدفئة الجسد ومنع الماء من التجمد. يواجه المتسلقون الإرهاق الشديد والجفاف غالباً بسبب البرد، فتفقد أجسامهم الكثير من السوائل عبر التنفس فقط، كما يفقدون شهيتهم، وبذلك تنخفض طاقتهم. ومن أجل البقاء للعيش يعملون على إذابة الثلج باستخدام مواقد النار الصغيرة داخل الخيام، واستخدام الماء المذاب للشرب، وإضافة إليه بعض الأملاح والسكريات التي من شأنها تعويض نقص الطاقة لديهم، بالإضافة إلى أنهم يعتمدون على أطعمة مليئة بالسعرات كالمكسرات والشوكولاتة. بذلك تمكن متسلقو جبال الإيفرست من النجاة بفضل التدابير والحيل الفعالة في أقصى الظروف.